السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الأخبار؟ من قدام شاطئ باروتيلا جون. هنحط جون. أنا عملت مقدمة بس عشان نحطها للتصوير البحري اللي أنا عملته أمس. أتمنى كلكم تشوفوه عشان تعبت فيه ونزل تحت المية والتليفون كان ممكن خرب والدنيا كانت بايظة، فعايز متابعة. اوكي؟ سرسوري السموكي يا ولا. لا مش عايزين طربشة وحياة ابوك، ما تطفشش السمك. ايوه ايوه، يلا يلا، عايز كله يجي، كله يتجمع. احنا لو في الشاطئ العام. ايوه كل براحتك يا جميل، كل يا واد وتدلع. بتطفش وبتاخد وتجري ليه؟ ما براحتك، يعني حد قال لك احنا هنمسكك؟ ده انا جاي اكلك يا ولد. كله اتبسط، كله زقطت. براوة والبت سارة ترى اخي ترى. مش عايز طربشة يا سارة، الله يخليك، عشان السمك ما يجريش. خليك معايا، شيله شيله كده. قول يا دي التواجع، يجيبلكوا وجبة جامدة. سمكونيا. اي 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 اي. حرب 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 حرب، ايوه حرب حرب. شفت السمكة ولا الصرصور؟ لا لا لا، بطل حركة. اسوكا سيكو. ايوه السمكة يطلع على وشه. انا ضحكت عليكم وكلت اللحمه وسبت لكم السمون. شوف السمك الصغير اللي ظهر اهي. ده احنا لو دخلنا جوه نجيب سمك من علوم الله، بس احنا على البر خالص. خلاص بقى، الله ايه الوحش اللي جاي ده؟ الله اكبر. خد يا تعالى هنا. ده عليه حته فهمه. خد يا، شكلك غبي والله، غبي. ده بيفتح بقه ياكل البتاع كلها مره واحده. شوفي ده مفتري. يلا كفايه عليم.